اقول لك اني بخاف. بقول لك انت مش قلت هتيجي الاول ولا ايه؟ يلا اشوفك هناك ان شاء الله. السلام عليكم. باشا بقول لك ايه، انا نسيت اقول لك اني بخاف. بقول لك انت مش قلت هتيجي الاول ولا ايه؟ يلا اشوفك هناك ان شاء الله. السلام عليكم. باشا بقول لك ايه، انا نسيت اقول لك اني بخاف. بقول لك انت مش قلت هتيجي الاول ولا ايه؟ يلا اشوفك هناك ان شاء الله. السلام عليكم. باشا بقول لك ايه، انا نسيت اقول لك اني بخاف. بقول لك انت مش قلت هتيجي الاول ولا ايه؟ يلا اشوفك هناك ان شاء الله. السلام عليكم.